قدوس قدوس أنت أيها يا رب، وقدوس في كل شيء، وبالأكثر مختار هو نور جوهرياتك، وغير موصوفة هي قوة حكمتك، وليس شيء من النطق يستطيع أن يحد لجة محبتك للبشر. خلقتني إنسانا كمحب للبشر، ولم تكن أنت محتاجا إلى عبوديتي، بل أنا المحتاج إلى ربوبياتك. من أجل تعطفاتك الجزيلة كونتني إذ لم أكن، أقمت السماء لي سقفا، وثبت لي الأرض لأمشي عليها. من أجلي ألجمت البحر، من أجلي أظهرت طبيعة الحيوان، أخضعت كل شيء تحت قدماي. لم تدعني معوزا شيئا من أعمالي كرامتك، أنت الذي جبلتني ووضعت يدك علي، وكتبت في صورة سلطانك، ووضعت في موهبة النطق، وفتحت لي الفردوس ليتنعم. أعطيتني علم معرفتك، أظهرت لي شجرة الحياة، عرفتني شوكة الموت. ورس واحد نهيتني أن آكل منه، هذا الذي قلت لي لا تأكل منه وحده، فأكلت بإرادتي، وتركت عني ناموسك برأيي، وتكاسلت عن وصاياك. أنا اختطفت لي قضية الماء أنت يا سيدي. أنت يا سيدي. حولت لي العقوبة خلاصا كراع صالح، سعيت في طلب الدار كابن حقيقي. تعبت معي أنا الذي سقط، ربطتني بكل الأدوية المؤدية إلى الحياة. أنت الذي أرسلت لي الأنبياء من أجلي، أنا المريض. أعطيتني الناموس عونا، أنت الذي خدمت لي الخلاص لما خالفت ناموسك. كنور حقيقي أشرقت للضالين وغير العارفين. الكائن في كل زمان أتيت إلينا على الأرض، أتيت إلى بطن العذراء أيها الغير المحوي. إذ أنت الإله لم تضمر اختطافا أن تكون مساويا لله، لكن وضعت ذاتك وأخذت شكل العبد وبركت طبيعتي فيك وأكملت ناموسك عني. أريتني القيام من سقطتي، أعطيت إطلاقا للذين قبض عليهم في الجحيم. أزلت لعنة الناموس، أبطلت الخطية بالجسد. أريتني قوة سلطانك، وهبت النظر للعميان. أقمت الموت من القبور، أقمت الطبيعة بالكلمة. أظهرت لي تدبير تعطفك، احتملت ظلم الأشرار، بذلت زارك للصياد. خداك أهملتهما لللطم لأجلي يا سيدي. لم ترد وجهك عن خزي البوصى، أتيت إلى الذابح مثل حمل حتى إلى الصليب، أظهرت عظمة إمامك بي، قتلت خطيتي بقبرك، أصعدت باكورتي إلى السماء، أظهرت لي أعلان مجيئك. هذا الذي تأتي فيه لتدين الأحياء والأموات وتعطي كل واحد كأعماله. بخبز وخمر وسلطانك وحدك أخذت خبزا على يديك الطارتين اللتين بالعيب ولا دنس، الطباويتين المحييتين.